السلام عليكم. ان شاء الله اليوم نشوف واحد ليكزيرسيس، دوزيام اكزيرسيس على تي او اس. الوغ فهاد ليكزيرسيس هذا غادي نشوفوا لي ترانسفير. الوغ ليكزيرسيس اللي كنا شفنا قبل ما كناش درنا لي ترانسفير، شرحنا لا لوجيك ديال تي او اس. الوغ لي ترانسفير هي لا دوزيام ايطاب، يعني ليكزيرسيس تيكون فيه بيان سور دي ديفيكولتي بارابور ليكزيرسيس اللي ما فيهش لي ترانسفير. الوغ ها هو لو طابلو، يعني هنا عندنا لا برودكسيون، هنايا لا برودكسيون ديستريبيوي، l'importation, branche 1, branche 2, branche 3, consommation finale bien sûr intérieure, FBCF stock, l'exportation. إلا لاحظتوا هنا عندنا لي ريسورس، وهنا عندنا لا دوموند انترميديير، وهنا عندنا لا دوموند فينال. لي ريسورس كيساويو لا دوموند انترميديير بلس لا دوموند فينال. هذه سيت اون ريغل. شنو كنقصدوا بها؟ تنقصدوا بلي لا برودكسيون ديستريبيوي بلس لامبورطاسيون، هاد لا فاز هادي كتساوي لنا دوموند انترميديير كامله، ها هي لا دوموند انترميديير بلس لا كونسوماسيون فينال انتيريور ماشي ناسيونال انتيريور، اف بي سي اف variation stock l'exportation. هذه هي l'équation de l'équilibre en valeur ماشي en volume. هذه l'équation de l'équilibre en valeur. alors الحاجه الجديده اللي غادي نشوفوا شنو هي ان هنا عندنا لي ترانسفير. alors كاينين دي ترانسفير. شنو تنقصدوا هنا؟ باللي هاد لا برودكسيون ديستريبيوي ما كتساويلناش لا برودكسيون افيكتيف. هذه هي الحاله ديال لي ترانسفير. ديال الحاله ديال لي ترانسفير سي كو لا برودكسيون ديستريبيوي ما كتكونش كتساوي لنا لا برودكسيون افيكتيف. وكنا قلنا باللي امتى لا برودكسيون ديستريبيوي كتكون كتساوي لا برودكسيون افيكتيف هو الا كانوا عندنا زيرو ترانسفير. الوغ انا شنو عندي هنا؟ قالك لي برونش جوج و ثلاثه اون برودوي ريسبكتيفمون 20 و 30 اون برودوي 1. هذه خصك تحللها، تفهم هاد الجمله هي اللي تقلب لك ليكزيرسيس كامل. Alors, on va essayer de chercher la production effective pour calculer le coefficient technique AIG. Comme on sait, le coefficient technique, c'est quoi? Le coefficient technique AIG, c'est quoi? La consommation intermédiaire divisée par par la production effective ديال لا برونش. الوغ كيف ما قلنا باللي عندنا اون برودكسيون ديستريبيوي وعندنا واحد لا برودكسيون افيكتيف. الوغ انا كيفاش غادي ندير نفرق ما بين لا برودكسيون ديستريبيوي ما بين لا برودكسيون افيكتيف؟ الوغ ديستريبيوي هي موزعه، ديستريبيوي افيكتيف هي حقيقيه. هذه لا ديستانكسيون الاولى. لونتربريز فاش نقول لك الا برودوي يعني ايفيكتيفمون راه صنعات شي حاجه، صنعات. فاش نقول لك ديستريبيوي هي فاش كنحاولوا كل برونش نعطيو لها لي برودوي ديالها، يعني هادو هما لي ترانسفير. في الطابلو ديال تي اس تنخدموا بلا برودكسيون ديستريبيوي، ما كنخدموش بلا برودكسيون افيكتيف. مي فاش تنبغي نقاد الكوفيسيون تكنيك تيخصني لا برودكسيون افيكتيف ديال لا برونش. وحنا شنو قلنا؟ لا برونش هي جي ولو برودوي هو اي. الوغ حنا تنقلبوا ديما على لا برودكسيون افيكتيف ديال لا برونش جي. الوغ كيفاش غادي ندير انا نفسر هاد، باش ندير نفهم هاد المسائل هادي؟ الوغ هنا عندي كيقول لك باللي لي برونش جوج و ثلاثه اون برودوي. هنايا فاش نقول لك اون برودوي كتقول انت هاد لا برودكسيون الي افيكتيف، راهم ديجا داروا لا برودكسيون ديال 20 و 30. مي 20 و 30 ديال لو برودوي 1. الفرق ما بين لا كونسوماسيون انترميديير و لي ترانسفير باش ما تخلطوش هو انه في لا برودكسيون تتكون ان برودوي فيني، ان برودوي فيني كي سوبي توت لي ترانسفورماسيون. هذا هو ان برودوي، هذه لا برودكسيون افيكتيف وبيان فاش كنهضروا على لي ترانسفير. اما لا كونسوماسيون انترميديير كنشدو داك لو برودوي ديال لا برونش وعاد تندخلوه en phase de transformation. alors هنا قال لك ils ont déjà produit. يعني انا كيفاش غندير نحسب لا برودكسيون افيكتيف ديال
برونش اون سو بازون سور سي دوني. يعني غير باش نفهموا هاد لي دوني هادو اللي عندنا كيفاش ندير نحسب لا برودكسيون افيكتيف ديال لا برونش واحد، لا برودكسيون افيكتيف ديال لا برونش جوج، لا برودكسيون افيكتيف ديال لا برونش ثلاثه. الوغ هنايا غادي نحاولوا ناناليزيو شنو كنا قلنا قبل. قلنا باللي لي برونش 2 و 3 اون برودوي، يعني هما راهم صنعوا. مثلا الا تخيلنا هاد لي برونش 2 3 بحال شي اونتربريز كتصنع لنا مثلا شي برودوي، نقولوا حنا مثلا كتصنع لنا الجواكه مثلا، راه هذوك راه الا برودوي مثلا 20 جاكيطه لا برونش 2 و 30 جاكيطه ولا 30 نقولوا حنا سبرديله درتها لا برودكسيون لا برونش 3. الو هادشي نقولوا حنا الدومين ديال الفيتمون، لي فيتمون ولا لابيمون ولا الحوايج. الوغ منين جاونا هاد لي برودوي، جاونا نجبدوهم لا برودكسيون ديستريبيو ديال لا برونش 1. علاش؟ حيت لا برودكسيون افيكتيف قلنا هي شنو كتصنع الشركه افيكتيفمون. بلغه اخرى هذيك 20 وهذيك 30 راه ما صنعتها لناش لا برونش 1. الوغ قلنا بلي لي برونش داروا واحد لا برودكسيون افيكتيف، يعني هذيك 20 وديك 30 راهم ديجا صنعتها لا برونش 2 لا برونش 3. الوغ عندي في لي دوني عندي هنا لا برودكسيون ديستريبيوي، هنايا عندي لا برودكسيون ديستريبيوي ديال لا برونش 2 هي 180. الوغ انا باش نعرف لا برودكسيون افيكتيف هذيك 180 اللي هي اون برودكسيون ديستريبيوي ديالها كنزيد عليها 20 باسكو هاد 20 هاد 20 هادي راه برودوي افيكتيفمون، كنزيدها باش نلقى لا برودكسيون افيكتيف تعطينا 120 زائد 180 زائد 20 تعطينا 200. بالنسبه لا برونش 3 درت لنا واحد لا برودكسيون ديال 30 من لو برودوي 1. لو لا برودكسيون ديستريبيوي هي 320. لو لا برودكسيون افيكتيف هي 320 زائد 30. هاد 320 زائد 30 هادي غادي نجبدو نحيدوها من لا برودكسيون ديستريبيوي ديال لا برونش نيميرو 3. الوغ كما عندنا هنا قالوا لنا منين جات لا برودكسيون افيكتيف، منين جات. الوغ هنايا عندي دو فيان 20 et 30 réponse de la production ou la production distribuée de la branche 1. الوغ عندي لا برودكسيون ديستريبيوي 350، لا برودكسيون افيكتيف هذه بالنسبه لا برونش 1 هي 350 ناقص 20 ناقص 30 كتعطينا 300. 350 ناقص 20 ديال لا برونش 2 ناقص 30 بيان سور ديال لا برونش 3. علاش؟ حيت هاد 350 راه ماشي هي هاد 350 راه فيها شنو برودويزات افيكتيفمون 30 و 300 وفيها واحد 20 ماشي هي اللي صنعتها لا برونش 2 وفيها واحد 30 ماشي هي اللي صنعتها لا برونش 3. وكنتمنى تكونوا فهمتوا مزيان هاد لي ترونسفير هادو باش ندوزو نخدمو ما تبقى من ليكزيرسيس. من بعد ما كنا شفنا لا برودكسيون افيكتيف ديال شاك برونش، دابا ان شاء الله غادي نحاولوا نديرو الكوفيسيون تكنيك والكوفيسيون دو ديبوشي. الوغ غابيل الكوفيسيون تكنيك كنخدمو لا كونسوماسيون انترميديير اللي كتكون عندنا في الطابلو سور لا برودكسيون افيكتيف ديال لا برونش. اسمع مزيان، خاصك تميتريزي جوج حوايج في التي او اس وغادي تفهم التي او اس كامل. تميتريزي لي ترونسفير وتميتريزي الفرق ما بين اي وما بين جي. تحفظش الماتريس ولا الكويفيسيون، ما تحفظش لا ستركتور. علاش؟ حيت الا درنا لي ترونسفير غتلقى راسك ما غادي دير والو. الوغ شنو تنقولوا؟ الوغ لا برونش ديما كتكون عندنا فوق، يعني لا برونش كتكون عندنا في ليلين يعني في اون كولون ولي برودوي تيكونوا بليلين. شنو تنقصد بهذا الشيء؟ هادشي اللي شفتوا هاد الطابلو هنا ها هما لي برونش تيكونوا عندنا اون كولون. ها هي لا برونش كامله بلاتي، ها هي لا برونش. الوغ هادي هي لا برونش واحد. الوغ هنايا شنو كنلقاو في هاد الجهه؟ لو برودوي واحد، لا برونش جوج. هنايا كنلقاو لو برودوي جوج، لا برونش 3. هنا كنلقاو لو برودوي 3.
الكوفيسون ديالنا كيقول لك باللي خصك تقسم هاد لا كونسوماسيون انترميديير على لا برودكسيون ايفيكتيف ديال لا برونش. لا برونش واحد لا برودكسيون ايفيكتيف ديالها غادي خديناها، يعني هي لا برودكسيون ايفيكتيف هي 300 ديال لا برونش 1، لا برودكسيون ايفيكتيف هي 200 ديال لا برونش 2، وهي 350 بور لا برونش 3 ديال لا برودكسيون ايفيكتيف ديالنا. كنتبعوا لي برونش، هاد الجهه هادي فيها لي برونش وهاد الجهه هادي فيها لي برودوي. الو انا كنقلب على لا برودكسيون ايفيكتيف ديال لا برونش 300 راه هي د لا برونش 1، 300 حتى هي لا برونش 1، 300 ديال لا برونش 2. كون قالوا لي لا برودكسيون ايفيكتيف ديال لو برودوي، كون كنقول لي مثلا لا برودكسيون ايفيكتيف ديال لو برودوي، غادي نشوف كل برودوي غادي تبقى تبدل ليا لا برودكسيون ولا تبدل لي الكويفيسيون على حساب كل برودوي. مثلا هنا غادي تكون 300، نشوف لا برودكسيون ايفيكتيف ديال لو برودوي 1 300، لا برودكسيون ايفيكتيف ديال لو برودوي 2 ماشي 300 غتشوف 200، لا برودكسيون ايفيكتيف ديال لو برودوي 3 ماشي 300 هي 350. تفهمنا؟ الوغ انا في الكويفيسيون تكنيك تنخدم بلا برودكسيون ايفيكتيف ديال لا برونش. الوغ لا برونش هي اللي كتبقى فيكس في هذه الحاله، لا برونش هي اللي كتبقى فيكس. هنايا عندي 50 على 300، 30 على 300، 80 على 300، 60 على 200، 20 على 200، 40 على 200، 40 على 350، 70 على 350، 90 على 350. عقلوا مزيان، جي هي لا برونش، اي هو لو برودوي. الوغ حنا كنقلب على لا برودكسيون ايفيكتيف دو لا برونش، دو لا برونش ماشي ديال لو برودوي. الوغ شنو هو الريزولتا اللي خرجت لنا؟ هو الكويفيسيون هو هذا. اش ما درنا هو هاد 0.16 شنو هي 50 على 300 و 0.3 هي 60 على 200 صافي. وكتخرج الكويفيسيون تكنيك اون يوتيليزون لا برودكسيون ايفيكتيف ديال لا برونش ماشي ديال لو برودوي. راه كنعاودها بزاف د المرات. هنايا عندنا الكويفيسيون دو ديبوشي. الوغ الكويفيسيون دو ديبوشي هو لا كونسوماسيون انترميديير سور لا برودكسيون ديستريبيو ديال لو برودوي. برودكسيون ديستريبيو ديال من؟ ديال لو برودوي. الوغ لو برودوي بيان سور كنشوفو ديك الساعه في هذه الحاله كنشوفو لي لين، نشوفو الطابلو ديالنا كوفيسيون دو ديبوشي ما تدوخوش فيه. عندي 350 غتقسم هاد السطر كامل على 350، هاد لالين كامله تقسم على 350. داك هنا 180 هاد لالين كامله غادي تقسمها على 180. هنا عندك 320 هاد لالين كامله غادي تقسمها على 320. حيت حنا كنمشيو للبرودكسيون ديستريبيوي كتمشي ديريكت. فاش كيكون كنطلب لك الكوفيسيون دو ديبوشي كتمشي ديريكت للطابلو ديال التي يو اس وكتطبق ديريكت. كتمشي بهاد الاوردر 350 كتقسمها، ها انت الا شتي هنا 50 على 350، عاوتاني 60 على 350، 40 على 350 عاوتاني وكتجي 180، 30 على 180، 20 على 180، 70 على 180. كتبقى عندي 320 على 80 على 320، 40 على 320 و 90 على 320. بحال قلنا كنمشي بحال هكا. ملي كنقسموا هادي عشان تنساليو تنقسموا هادي، عشان تنساليو تنقسموا على هادي. صافي كتمشي بهذا الاوردر هذا بهذا النظام ما كتبدل والو. الا بغينا ناناليزيوها كنشوف لا برودكسيون ديستريبيو ديال لو برودوي. مثلا لا برونش 1 لا برودكسيون ديستريبيو ديالها 350، لا برونش 2 لا برودكسيون ديستريبيو ديال لا برونش 2 لا برودكسيون ديستريبيو في هذه الحاله بالنسبه للكوفيسيون دو ديبوشي هي 120 اللي فيكتيف راه ماشي ديال لا برونش 1 مي ديال لا برونش 2 حيت كنتبعوا لي. المهم نتوما خذوا الميثود اللي بغيتو، وانا كتبان لي الميثود الاولى احسن. يعني كنمشيو بهذا الاوردر 50 و 60 و 40 كامل كيقسموا على 350 باش كنطيحوا بهذا الكويفيسيون دو ديبوشي. هو هذا ديبوشي ديستريبيوي، يعني كويفيسيون ديبوشي هو كنخدموا بلا برودكسيون ديستريبيوي العكس ديال الكويفيسيون تكنيك كنخدموا بلا برودكسيون افيكتيف. دونك واحد لاستيوس باش ما تكيفوش. الوغ ديبوشي ديستريبيوي ديريكت لي 3 دي ديبوشي ديستريبيوي ديريكت. شنو كنقصد بديك ديريكت؟ نتوما تفهموها بحال هكا. الوغ هنايا ديبوشي هاد 350 الرقم اللي تيكون عندنا هنايا تيمشي ديريكتومون اون ديريكت، تيمشي اون في لي لين.
الوغ كيمشي في لي لين 180 هنا كنمشيو لي لين باسكو كنقلبوا على لا برودكسيون ديستريبيو ديال لو برودوي. الوغ لي برودوي ها هما هنا عاوتاني 320 320 320 العكس ديال ا اي جي. الا شفتو كنهبطو بلي كولون باسكو هنا دي برونش كنهبطو هنايا بلي كولون 300 300 300 200 200 200. هادي هي لا ديفيرونس. هنا الرقم اللي تيكون هنا 300 كتهبط الصنيطه كامله 300 300 300 300 200 200 200. ولكن انا ما كنفضلكمش ما كنغوكومونديش هاد الميثود ديال لابرونتيساج. كنغوكوموندي تعقلوا على اي هي لو برودوي والجي هي لا برونش. الوغ داكشي اللي جيت هنا قلت لكم لا برودكسيون ايفيكتيف دو لا برونش. هنا قلت لكم لا برودكسيون ديستريبيو ديال لو برودوي، حيت لا برونش عندها اون برودكسيون ديستريبيو اون برودكسيون ايفيكتيف ياك. لا برودكسيون ايفيكتيف ديال لا برونش كنخدموا بها في ا اي جي، ولا برودكسيون ديستريبيو ديال لا برونش كنخدموا بها في دي اي جي. نرجعوا للطابلو ديالنا. عندنا هنا لا برودكسيون ايفيكتيف ديال لا برونش 1 هي 300 هي لا برودكسيون ديستريبيو ديال لا برونش 1 هي 350 ديستريبيو ديال لا برونش 2 180 ديستريبيو ديال لا برونش 3 هي 320. الوغ لا برودكسيون ايفيكتيف ديال لا برونش 1 هي 300 لا برودكسيون ايفيكتيف ديال لا برونش 2 هي 200 لا برودكسيون ايفيكتيف ديال لا برونش 3 هي 350. هنايا شنو درت؟ هنايا قسمت على لا برودكسيون ايفيكتيف ديال لا برونش اللي عندي في هاد الجهه هادي. هاد الجهه راه فيها واحد لانتيراكسيون واحد التقاطع مع لو برودوي 1 ومع لا برونش 1. الوغ انا كنقلب في هاد الحاله على لا برودكسيون ايفيكتيف ديال لا برونش. كنجي كنشوف فين هي لا برودكسيون ايفيكتيف ديال لا برونش ديالي. عندي هنا لا برونش 1 الوغ 300. هنا عاوتاني كندير التقاطع ما بين لو برودوي 2 ولا برونش 1. انا علام تنقلب على لا برودكسيون ايفيكتيف ديال لا برونش اللي هي 300. هنايا كنجي عندي عاوتاني 20 على 200 على ما كنقلب على برودكسيون ايفيكتيف ديال لا برونش. كون قلت لك لا برودكسيون ايفيكتيف ديال لو برودوي نجيو مثلا لهنا ونديرو مثلا لا برودكسيون ايفيكتيف ديال لو برودوي راه ما غاديش تكون 200 في هذه الحاله، حيت لا برودكسيون ايفيكتيف ديال لو برودوي 1 هي 300. تفهمنا؟ كنديرو حنا لا برودكسيون ايفيكتيف ديال لا برونش 2 حيت البرودوي 1 ايكال لا برونش 1 برودوي 2 ايكال لا برونش 2 برودوي 3 ايكال لا برونش 3. هنايا جيت 70 على 350 كنقلب على البرودكسيون ايفيكتيف ديال لا برونش. ها هي كون جيت وقلت لك مثلا لا برودكسيون ايفيكتيف ديال لو برودوي على ما نقسم على لا برودكسيون ايفيكتيف ديال 200. الوغ انا هادي فين تنحتاج هنا غير لا برودكسيون ايفيكتيف. هادي بالنسبه للدي اي جي كنخدم بلا برودكسيون ديستريبيو ديال لو برودوي اللي عندي صافي. 350 راه هي النيت اللي كاينه في الطابلو 350. ها نتوما 350 ها هي 180 ها هي 320. الوغ الا شفتو راه بحال شي تي او اس هذا بحال داك لا دوموند انترميديير ولكن غير درناه سو فورم د ماتريس قسمنا على 350 350 350. كنحتاج انا لا برودكسيون ايفيكتيف ملي تنحتاج لا برودكسيون ديستريبيو. نتمنى تكون هاد القضيه ديال مفهومه باش ما تلفلكمش كما قلنا دي جي كتمشي تخدم غير في الطابلو نيت كتخدم غير في الطابلو 50 على هذه يعني كتشد 350 كتقسم على هذا السطر هذا كامل كتشد 180 كتقسم على هذا السطر هذا كامل كتشد 320 صافي هذا هو الدي اي جي. هانتوما هنايا شوفوا لي كيسيون اللي عندي. قال لي هنا لي فونت دو لا برونش 2 à la branche 1 100 وكتب لي جوج لي زاشا دو لا برونش 3 اون برودوي 2 100. الوغ كيفاش ندير انا نجاوب على هادشي؟ فاش نقول لك لي فونت دو لا برونش 2 à la branche 1 شنو باعت لا برونش 2 لا برونش 1 اون دوطخ تيرم شنو شرات لا برونش 1 من لا برونش 2. راه هي النيت راه بحال قلت لك فاش قلت لك الا قلت لك انا راه بعت لك شي حاجه بحال قلت لك انت شنو شريتي مني راه بحال حتى بالنسبه لا كيسيون 7 عندي لي زاشا دو لا برونش 3 اون برودوي 2 يعني شنو شرات لا برونش 3 من لا برونش 2 او بيان شنو باعت لا برونش 2 لا برونش 3. نحاولوا نقلبوا عليها دابا نيت في الطابلو قطع الفيديو. الوغ هنايا شنو عندي لي فونت دو لا برونش 2 على لا برونش 1 100 واش 40 واش 30 واش 60. نجي نشوف الطابلو ديالي هنايا شنو كنلقى هادو هما لي برودوي هادو الا جينا نديرو بي 1 هنايا لو برودوي 1 بي 2 بي 3. دابا لا برونش 1 شنو غادي تبيع لهاد لي برونش كاملين؟ واش تبيع لهم
شي برودوي اخر من غير لو برودوي ديالها ما يمكنش. الوغ لا برونش 1 ها هو لو برودوي اللي كتبيع هو هذا. لا برونش 2 ها هو لو برودوي اللي كتبيع هما هادو. لا برونش 3 ها هما لي برودوي اللي كتبيع راه هما هادو. يعني لا برونش 1 باعت 60 لا برونش 2 ياك. لا برونش 1 عاوتاني باعت 40 لا برونش 3. شكون يهضر شنو هاد 60؟ 60 راه هو لو برودوي 1 اللي تباع لا برونش 2، 40 هو لو برودوي 1 اللي تباع لا برونش 3. هنايا عاوتاني لا برونش 2 كنشوفوا لو برودوي 2 30 هي داك الشيء، داك 30 هي لو برودوي 2 اللي تبعنا لا برونش 1 اولى. 30 ممكن نقولوا هي شنو شرات، هي داك 30 هي لي برودوي اللي شرات لا برونش 1 من لا برونش 2. انا عندي هنا لي فون دو لا برونش 2 على برونش 1 شنو هو، يعني كنمشي نشوف لا برونش 2 عندي ها هي، ها هما لي برودوي ديال لا برونش 2 هما هادو. لمن بعتهم بعت لا برونش 1 الوغ هي 30. نعاودوها لي فون دو لا برونش 2 على برونش 1 كنمشي نشوف لو برودوي، حيت شنو غادي تبيع هي لا برونش 1 تبيع لها لو برودوي 2 اللي هو ديالها. الوغ لو برودوي 2 راه ديال لا برونش 2، لو برودوي 1 راه ديال لا برونش 1، ولو برودوي 3 راه ديال لا برونش 3. عندي لي زاشا دو لا برونش 3 اون برودوي 2. الوغ لا برونش 3 هي هادي، الوغ تبيع لنا ها هما لي برودوي ديالها، ها هما لي برودوي ها لا برونش 3، ولكن ها هما لي برودوي ديالها. لمن بعت لا برونش 2 بعت لها 40 لي زاشا دو لا برونش 3 اون برودوي لا. هنايا عندي لي زاشا دو لا برونش 3 اون برودوي 2، يعني شنو شرات لا برونش 3 من لا برونش 2. الوغ لا برونش 3 ها هي، لو برودوي 2 ها هو ياك. لا برونش 3 ها هي 70. علاش؟ حيت قلت لك شنو شرات لا برونش 3 من لو برودوي 2 شرات منها 70. هنايا قلت لك لي فون دو لا برونش 2 à la branche 1، يعني شنو باعت لا برونش 2 لا برونش 1 هي 30. هادي راه بحال الا قلت لك لي زاشا دو لا برونش 1 اون برودوي 2، راه بحال الا قلت لك لي فون دو لا برونش 2 à la branche 1 ou bien les achats de la branche 1 اون برودوي 2. وهنا عاوتاني فاش قلت لك لي زاشا دو لا برونش 3 اون برودوي 2 راه بحال الا قلت لك لي فونت دو لا برونش 2 اون برودوي 3. les achats de la branche les ventes de la branche 2 à la branche 3 بحال هي 70 هي 30. ما تخربقكمش هذه. الوغ هنا شنو الحوايج اللي زدت هنا الا لاحظتوا راه زدت لكم لا فالور اجوتي ديال لا برونش 1، لا فالور اجوتي ديال لا برونش 2، لا فالور اجوتي ديال لا برونش 3. لا فالور اجوتي ديال لا برونش 1 شنو هي 50 زائد 30 زائد 80. هاد 120 ملي جبناها 60 زائد 20 زائد 40، وهاد 200 ملي جبناها 40 زائد 70 زائد 90. هاد 50 وهاد 20 وهاد 90 راه هي لانترا كونسوماسيون انترميديير. شنو هي لانترا كونسوماسيون انترميديير؟ هي لوغسكو لا برونش كونسوم سون بروبر برودوي. يعني الا شتي هنا برونش 1 كتكونسومي لو برودوي 1، لا برونش 2 كتكونسومي لو برودوي 2، لا برونش 3 كتكونسومي لو برودوي 3. 50 20 90 هي لانترا كونسوماسيون انترميديير ديال لي برونش. 60 هي لا كونسوماسيون ديال لا برونش 2. لما شنو كونسومات لي برودوي لو برودوي الاول. لا برونش 3 هي le produit 1 اللي كونسومي par la branche 3. 80 مثلا هي لو برودوي 3 اللي كونسومي par la branche 1. هادو سي اون كونسوماسيون انترميديير اكسترن، يعني فاش انا تمشي تنجيب كونسوماسيون انترميديير من عند لي زوتر برونش. فاش غادي ينفعني هاد 160 120 200 تنفعني باش نحسب بيان سور لا فالور اجوتي. alors شنو هي لا فالور اجوتي؟ La valeur ajoutée est la production effective de la branche moins la consommation intermédiaire de la branche. La production effective راحنا كنا حسبناها لقينا بالنسبه لا برودكسيون ايفيكتيف ديال لا برونش 1 هي 300، 200 لا برونش 2، 350 لا برونش 3 ديال لا برودكسيون ايفيكتيف. ما كنديروش لا برودكسيون ديستريبيوي حيت كنشوفوا سكو لونتربريز سكو لا برونش ا برودوي ايفيكتيفمون، شنو صنعات ايفيكتيفمون باش نحسبوا لا فالور اجوتي غير. الوغ 160 هي هذه لا فالور اجوتي ديال لا برونش، 120 هي لا فالور اجوتي ديال لا برونش 2،
بيان سور 200 هي لا فالور اجوتي ديال لا برونش 3 كدير 300 ناقص 160 140 200 ناقص 120 هي 80 350 ناقص 200 هي 150 لو بي بي هو لا سوم دي فالور اجوتي 80 زائد 50 زائد 40 هي 370 قبيله راه كنت كنقول لكم لا هادوك كنت كنقول لا فالور اجوتي راه غير سميت راه تاكل لي دابا الدري 160 راه هي لا سوم ديال لا كونسوماسيون انترميديير ديال لا برونش 1 120 هي لا سوم ديال لا كونسوماسيون انترميديير ديال لا برونش 2 200 هي لا سوم ديال لا كونسوماسيون انترميديير ديال لا برونش 3 قبيله راه كنت في راسي كنبغي نقول لا فالور اجوتي تبغي نقولها تبغي نقول كونسوماسيون انترميديير تخرج ليا لا فالور اجوتي الوغ انا هنا عاد نحسب لا فالور اجوتي كندير ديك لا سوم اللي جمعنا ديال كل برونش هنا عندي 160 120 200 تنقسم لا برودكسيون افيكتيف وتنطيح في لا فالور اجوتي الوغ هذه راه ماشي هي لا فالور راه هي لا كونسوماسيون انترميديير ديال شاك برونش الوغ هنايا شنو عندي لي فور اليكسبور عقل الاكسبور يعني فاش نقول لي فور اليكسبور ما كتدخلش لامبورطاسيون باش ما تلفش في هاد لاغريغا هذا تحاول تميموريزي دوك لي زاغريغا اللي تقدر تميموريزيهم عندي هنا لي فور اليكسبور كنشدو التوتال ديال ليكسبورطاسيون تناخذوها طابلو تنقسمو على البي بي حنا حسبناه هو 370 التوتال ديال ليكسبورطاسيون اللي مشينا للطابلو هو 30 زائد 20 زائد 50 كنقسمو على 370 اللي هو البي بي كنضربو في 100 حيت هو ان بورسونطاج الوغ في المية عطاتنا 27%. عندي هنا لو طو كوفرتور عاوتاني كوفرتور هو توتال ديال ليكسبور على توتال ديال لامبورطاسيون في 100 هو 100 على 170% هو 58 ديال هنا السي علي هانت عندنا هنا لي فور اليكسبور ديال ليكونومي هو 58.8 ها البروف راه عاطيني هنا 58.8 في لي دوني لي فور اليكسبور حنا لقينا 58 انا عاطيني 27. ثاني حاجه الا كاع باش تعرف الاستاذ ما تيقلبش باش يعقد الامور يعني راه الا جينا نشوفوا هاد البي بي الا جينا نقسموا هاد 100 ديال لي فور اليكسبور جينا نقسموا هاد 100 اللي هو التوتال ديال ليكسبورطاسيون تقسمها مثلا على 320 ما غاديش تعطيك حتى شي طون من هادو راه حنا قسمناها عشان تقسم مثلا ديك 100 على 350 ما غادي تعطيك حتى شي طون تفهمنا يعني ما كتعطيك حتى شي طون يعني حتى الا تزيرتي نهار ليكزام وعارف بلي عندك ليكسبورطاسيون واحد فيها ولا البي بي ما خرجلكش حاول يعني ممكن تقسم داك التوتال ديال ليكسبورطاسيون تجربوا على دي بي بي كاملين ويخرج لك لو طون داك لو طون اللي يخرج لك هنايا راه هو اللي صحيح حيت حنا حاولنا زعما نشوف واش كيحاول يعطي دي طون ديفيرون باش يبيجي لي زيتيديون ولكن راه ما كاينش هادشي يعني الاستاذ تيعطيك داكشي سامبل تكون عاقدين على القاعده راك تجاوب ما تيحاولش يبيجيك والدليل هو انه 58.8 راه لقيناها بالفاصله بالنقطه يعني بالنقطه بالفاصله يعني الكونطاج زعما راه ما صعيباش بالنسبه لهاد لي زاغريغا راه علاش ما درت لكمش انا لي زاغريغا حيت هما اونسوم ديال لي زاكواسيون خصك تبقى عاقل عليهم وصافي فيهم ما يتفهم بحال دابا هذا ما شرحتولكش قلت لك توتال ديكسبورطاسيون على البيب على ليكسبور على لامبور في 100